أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يمنون عليك أن أسلموا. يمنون عليك أن أسلموا. قل لا تمنوا علي إسلامكم. قل لا تمنوا علي إسلامكم، بل الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان إن كنتم صادقين. بل الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان إن كنتم صادقين. إن الله يعلم غيب السماوات والأرض. إن الله يعلم غيب السماوات والأرض، والله بصير بما تعملون. والله بصير بما تعملون. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يمنون عليك أن أسلموا. يمنون عليك أن أسلموا. قل لا تمنوا علي إسلامكم، بل الله. قل لا تمنوا علي إسلامكم، بل بل الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان إن كنتم صادقين. إن الله
الله يعلم غيب السماوات والأرض والله بصير بما تعملون. بسم الله الرحمن الرحيم. والقرآن المجيد. إن الله يعلم غيب السماوات والأرض والله بصير بما تعملون. بسم الله الرحمن الرحيم. يمنون عليك أن أسلموا. قل لا تمنوا علي إسلامكم. يمنون عليك أن أسلموا. بل الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان. بل الله يمن عليكم أن بل الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان إن كنتم صادقين. قل لا يمنون عليك أن أسلموا. قل لا تمنوا علي إسلامكم. بل الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان إن كنتم صادقين. يمنون عليك أن أسلموا. قل لا
والله بصير
الله يعلم غيب السماوات والأرض والله بصير بما تعملون بسم الله الرحمن الرحيم والقرآن المجيد إن الله يعلم غيب السماوات والأرض والله بصير بما تعملون بسم الله الرحمن إن الله يعلم غيب السماوات والأرض إن الله يعلم غيب السماوات والأرض والله بصير بما تعملون والله بصير بما تعملون والله بصير بما تعملون بسم الله الرحمن الرحيم والقرآن المجيد والله بصير بما تعملون بسم الله الرحمن الرحيم إن الله يعلم غيب السماوات والأرض والله بصير بما تعملون بسم الله الرحمن الرحيم إن الله يعلم غيب السماوات والأرض
السماوات والأرض إن الله يعلم غيب السماوات والأرض إن الله يعلم غيب السماوات والأرض إن الله يعلم غيب السماوات والأرض والله بصير بما تعملون والله بصير بما تعملون والله بصير بما تعملون بسم الله الرحمن الرحيم والقرآن المجيد والله بصير بما تعملون بسم الله الرحمن الرحيم إن الله يعلم غيب السماوات والأرض والله بصير بما تعملون بسم الله الرحمن الرحيم إن الله يعلم غيب السماوات والأرض والله بصير بما تعملون بسم الله الرحمن الرحيم والله بصير بما تعملون بسم الله الرحمن الرحيم
والله بصير بما تعملون. والله بصير بما تعملون. بسم الله الرحمن الرحيم. والله بصير بما تعملون. بسم الله الرحمن الرحيم. قاف والقرآن المجيد.